Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On va faire un exercice concernant la fonction linéaire et la fonction affine. Le graphique ci-contre représente deux fonctions f et g. إذا كتلاحظوا la couleur verte يعني اللون الأخضر كيمثل لنا التمثيل المبياني للدالة f، وبالنسبة للون الأزرق التمثيل المبياني للدالة g. إذا بالنسبة للسؤال الأول quelle est la nature de f يعني الدالة f trouver l'expression de f en expliquant ta démarche، يعني الطريقة كيفاش تلقاها. نحاول نشوفوا هذا السؤال الأول. إذا باش نشوفوه خاصنا نحددو واحد دو بوان. إذا أنا نحدد هاد لو بوان هادي غنسميها أ، عندها لابسيس زيرو et l'ordonnée 1, 2 et 3. نحدد نقطة أخرى، غنحدد مثلا هاد النقطة هادي غندير لها بحال هاك غنسموها بي، عندها لابسيس كتلاحظو هو 1 وعندها لوردوني هو هذا. إذا 1 2 3 4 et 5. إذا هاد جوج نقط أو النقطة هاد دو بوان غنحاولو نخدمو بها. إذا أول حاجة la nature de la fonction f. C'est une fonction affine. دالة تألفية. علاش؟ ne passe pas. علاش؟ c'est une droite car la représentation graphique, sa représentation graphique est une droite. Et ne passe pas par l'origine du repère. Voilà. إذن هذه هي كيفاش عرفنا la nature de la fonction f. وهذا l'explication. بالنسبة للإكسبرسيون دي اف باش نلقاوها كنلاحظوا أنني وريتكم أن la droite df passe par les points. نسمو البوان الأولى حنا ديجا درناها 0 3 والنقطة الأخرى دوزيام بوان هي 1 5. راك شفتوهم في الكراف. إذا دونك اش كتعني هادي؟ أن اف لي 0 تيغال 3 وهادي كتعني أن اف لي 1 تيغال 5. إذا أول حاجة نقولو أن لا فونكسيون اف لي إكس سي أون فونكسيون أفين تكتب على هاد الشكل أ إكس بلس بي. إذا أول حاجة نبداو نلقاو أ ومن بعد نشوفو بي. ديال الكوفيسيون دو لا فونكسيون اف. إذا كي كندير تكنلقاو غنخدمو بهاد الجوج، غنخدمو ب اف لي 1 موان اف لي 0 سيغ درنا اف لي 1 حتى هنا نديرو 1 وهنا درنا اف لي 0 غنديرو 0 وهنا نديرو موان. اش كتساوي اف لي 1؟ اف لي 1 هي ديالنا هي 5 موان اف لي 0 راه هي 3 سيغ 1 موان 0. إذا 5 موان 3 سيغ 2 سيغ 1 هي تيغال 2. إذا لقينا أ تيغال أ 2 الكوفيسيون. دونك اش تولي اف لي إكس؟ اف لي إكس تكتب على شكل عوض أ غتولي بلاصة 2 فوا إكس بليس بي. إذا بقات لينا كيفاش غنلقاو هاد بي، شيرشون لو نومبر بي. إذا غنخدمو إما بهاد النقطة هادي ولا بهادي. غنختارو مثلا هادي. عندنا اف لي 1 إتيغال 5 و اف لي 1 غنعوضو هاد إكس ب 1 وغنخدمو بهادي. إذا 2 فوا إكس عوض إكس غنديرو 1. إذا 2 فوا اش 2 فوا 1 بليس بي تيغال 5. إذا 2 بليس بي تيغال 5. دونك بي تيغال 5 موان 2 تيغال 3.
3. إذا لقينا B هي 3. Donc, l'expression de la fonction f de x هي 2x plus 3. هيا نعقلو فيها 2x plus 3. ونحاولو نشوفو l'autre question. إذا بالنسبة للدوزيام كيستيون quelle est la nature du G. هيا كتلاحظوها elle passe par l'origine du repère. إذا c'est une fonction linéaire. trouver l'expression du G en expression تاع الجماعة. ناخدو واحد النقطة مثلا ناخدو هاد البوان هادي نسموها سي. إذا لابسيس ديالها هو هذا. إذا 1 2 إذا 2 ولوردوني ديالها هي موان 2. نحاولو نشوفو فرق الإنجاز. إذا la nature de la fonction G c'est une fonction linéaire car sa représentation graphique est une droite passant par l'origine du repère. لأنها عبارة عن مستقيم يمر من أصل المعلم. إذا بغينا l'expression du G. La droite du G passe par le point. حنا ديجا شلنا أنها passe par le point C. ديالها شلناها ديال موان 2. donc اش كتعني أن G les deux. donc G les deux est égal à moins 2. حنا بصفة عامة قلنا une fonction linéaire s'écrit sous forme fx est égal à x بلا b كتبقى هكا. إذا أول حاجة نقلبو على الكوفيسيون أ دو لا فونكسيون جي. اش كنديرو اف لي اكس سيغ اكس. إذا عفوا أن لا فونكسيون جي ماشي اف. إذا جي. إذا هنا غنخدمو بالجي دو. إذا جي لي دو. إذا عوض هاديك إكس غنخدمو بالجي لي دو. إذا هاد إكس درنا بلاصة دو. إذا نتا هادي غندير بلاصة دو. وهاد جي لي دو إيتيغال غنعوضوها باش بموان 2 sur 2. donc A est égal à moins 1. donc l'expression de Gx est égale à moins 1x. ياك moins 1x. وهاد moins 1x ما كنكتبوش كنديرو بلاصتها غير moins x. donc voilà pour l'expression de G. بالنسبة للسؤال الثالث. إذا السؤال الثالث chercher la solution de l'équation f x est égal à gx. algébriquement من بعد غنشوفوها جيومتريكمون. يعني غنشوفوها جبريا ومن بعد غنشوفوها هندسيا. تبعو معايا. إذا l'équation suivante f de x est égal à gx on va la faire algébriquement يعني جبريا. f de x ديجا كنا لقيناها هي 2x plus 3 و gx لقيناها دابا هي موان x. إذا تولي عبارة عن إيكواسيون. إذا معادلة ديال x موان x غتمشي عندها. إذا تولي بليس x إيتيغال 3 غتمشي لبلاصة الأخرى تولي موان 3. إذا 3 x إيتيغال à موان 3. donc x إيتيغال موان 3 sur 3 إيتيغال à موان 1. donc لقينا x. إذا la solution de cette équation est le nombre moins 1. إذا نحاولو نتأكدو واش نيت إكس إيتيغال موان 1 جيومتريكمون. تبعو معايا جيومتريكمون اون فا فواغ لا فيغور. كتلاحظو أن ندير واحد اللون آخر باش تتبعو. نخدمو بهذا فيولي. كتلاحظو أن لي غراف représentation graphique de f هي بالخضر. représentation graphique ديال جي هي بالزرق.
كيتلاقاو فواحد النقطة هي هادي، وهاد النقطة كنديرو ليها هاكا. إذا هاد عطينا واحد مثلا نسموها أو. إذا هاد أو عندها لابسيس كنهودو بحال هكا، إذا عندها زيرو هنا موان زان، إذا عندها موان زان، وعندها الفوق عندها أن لوردوني. إذا اش غنقولو هنا بالنسبة للجواب؟ أن l'intersection de la représentation de la fonction f avec la fonction g, c'est le point E dont les coordonnées c'est moins 1. Donc حنا اش لقينا؟ إذا هذه راه هي x وهذه هي f ل x. إذا لقينا x هي موان 1. إذا غنحاول نكتبوها. إذا كتلاحظوا l'intersection des représentations de f et g et le point, اش لقينا le point E اللي عندها لابسيس موان 1 والأوردوني 1. دونك كتلاحظوا أن هاد إكس هي هادي، هادي هي إكس موان 1. دونك هادي الطريقة باش كنحاولو نحلو بحال هاد ليكواسيون. Allez à une autre séance pour entamer un autre cours.